اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں جن کا جو دماغ ہے پاگل پن کے دورے پڑتے ہیں، ذہنی طور پہ جو صحیح نہیں ہے، دماغ پکڑا ہوا رہتا ہے، وجود ان کا جکڑا ہوا رہتا ہے اور طبیعت ان کی بوجھل، جسم درد اور عجیب خیالات آتے ہیں، جادو ہے، شیاطین ہے ان پہ، جو بھی ان کے اوپر مسئلہ ہے، آپ یہ میں ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں، آپ جو ہے دم کرتا ہوں، آپ ایک پانی کا گلاس اپنے سامنے رکھیں اور یہ مریض کو سامنے 6 انچ کے سامنے یہ ویڈیو چلائیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت آسانیاں دے گا آپ کو۔ میں دم شروع کرتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکاتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسولہ وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانک ربنا وإلیک المصیر۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔
أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس والناس والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس والناس والناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس والناس والناس. بسم الله الرحمن الرحيم يا حافظ يا حفيظ يا رقيب يا وكيل. بسم الله الرحمن الرحيم يا حافظ يا حفيظ يا رقيب يا وكيل. بسم الله الرحمن الرحيم يا حافظ يا حفيظ يا رقيب يا وكيل. بسم الله الرحمن الرحيم يا حافظ يا حفيظ يا رقيب يا وكيل. بسم الله الرحمن الرحيم يا حافظ يا حفيظ يا رقيب يا وكيل. بسم الله الرحمن الرحيم يا حافظ يا حفيظ يا رقيب يا وكيل. بسم الله الرحمن الرحيم يا حافظ يا حفيظ يا رقيب يا وكيل. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين. آپ یہ میری ویڈیو مریض کے سامنے جو ہے چلائیں تھوڑے فاصلے پہ 6 انچ 8 انچ کے فاصلے پہ اور اس کے کان میں جو ہے آپ اسپیکر لگائیں اور پانی سامنے رکھیں پانی آپ اس کو پلائیں اس کے اوپر چھڑکیں اور یہ ویڈیو بار بار چلائیں. جس کو بھی جادو ہے اثرات ہیں جادو کے جن کے پری کے جو ایسے بھی اثرات ہیں پیرالائز ہے کام نہیں کرتا کوئی ہاتھ پیر کام نہیں کرتا دماغ نہیں کام کرتا آپ یہ ویڈیو بار بار اس کو چلائیں کان میں مائپ لگا کے اور پانی آپ اس پہ چھڑکیں. خود بھی آپ یہ پڑھ سکتے ہیں جو میں نے وظیفہ بتایا یہ میرے معمولات میں شامل ہے. یہ میری پڑھائی میں نے کچھ چیزوں کے چلے کیے ہیں جس کی وجہ سے زیادہ اثرات ہیں. آپ یہ خود کر سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیں کامنٹ کریں اللہ آپ کو آسانیاں دے. ہر مریض جو بھی کسی قسم کا پیرالائز ہے اس کو استعمال کر سکتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.